أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر لن تنالوا البر حتى حتى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما مما تنفقوا مما تحبون تحبون تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا وما تنفقوا من شيء من شيء فإن الله به به فإن الله به عليم عليم فإن الله به عليم. كل الطعام كل الطعام كان كل الطعام كان حلا لبني
حلا لبني إسرائيل إسرائيل حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إلا ما حرم إسرائيل إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه على نفسه من قبل من قبل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة أن تنزل التوراة قل فأتوا قل فأتوا بالتوراة بالتوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها فاتلوها قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم إن كنتم
صادقين صادقين إن كنتم صادقين صدق الله العظيم.